سلام سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم درت قهيوتي les pancakes وجيت نشارك معكم الفيديو. كما راكم تشوفوا بحبه بيض درت كمية كبيرة وجات ما شاء الله وجا خفيف ريشه. نتبعوا كيف كيف المقادير. درت حبه بيض، زوج مغارف زيت، قرصة ملح ومغرف la vanille، شكيوره صغيرة تاع الخميره تاع الكاطو، ودرت معاها كاس فرينه وكاس حليب يا خاوتي، وخلطي خلطي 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 كما راهي موضح في الفيديو، وخلطي وتخلطي حتى تولي خليط متجانس. الله الله. ومن هنايا جبت la crêpière ما تكونش تلصق، ما ديروش كيما نتاعي، دهنتها بشوية زيت وبقات تلصقني. المهم حشمتني وبهدلتني. ايا كيما راكم تشوفوا بالمغرف، المقله تكون شوية سخونة وعلى نار قليل. الله الله، ما تقويلاش باش يطيبوا لك للداخل ويطيبوا على قانيهم هكا البنات، ويجوا خفاف وتجي حبه بيض برك يا البنات. دارت لي زوج طباسه، درك تشوفوا شحال جاتني، الله يبارك عليها. هكا البنات، وكل واحد واش يحب يطيب القهوة محشيه. المهم حاجة خفيفة الواحد يفرح وليداتنا، حاجة سهلة وحلوه كما انايا. هكا البنات، غير تشوفوها بدات تدير هذوك الثقابي وهما طيابهم خفيف بالخف، خفاف الله يبارك. غير تشوفوها دارت الثقابي اقلبوه. هنايا بدلت المقله عفوا البنات، حرقت لي الاولى، لصقت لي. شوفوا البنات كيف يجوا خفاف ويجوا، شوفوا الشكل تاعهم الله يبارك. هيا البنات هنايا حشمتني كاع هكاك ولصقت لي، عاونتها معليش البنات ما تحشمونيش. ونتمنى منكم البنات تشاركوني وتدعموني باش يوصلوا لي فيديو نتاعي للمشاركين اللي مازال ما شاركونيش، وتقولوا لي في les commentaires ماذا بيا نعرف كامل اللي راهم مشاركيني واللي يتفرجني ويتبعني منين هو، هكا باه نعرف كامل المتابعين تاوعي شكون هما. ايوا هنايا بقات بلاصة صغيرة عمرتها، زدت دمرت وحده لهنايا وحده في الوسط كما راكم تشوفوا البنات. شوفوا شحال جاو هايلين. وهنايا البنات درت انا اوبتيلا، كاين اللي حاب يدير نوتيلا ولا ديك الشيكولا تاع دبي، كل واحد مقدورو كل واحد مجهودو. طلصت كما راكم تشوفوا يا خالتي، درت المهم حاجة حلوة، هذه هي الواحد يستقهوى بها ويفرح وليداتو كما راكم تشوفوا البنات. شوفوا البنات شحال جاتني كمية ما شاء الله، غير بحبه بيض نتيا راكي فريتيها، ماشي شرط 3 و4 و5 حبات بيض والحالة، وطيبي الكوشة وتشعلي الفرن. المهم الواحد قيس كما يقولوا جهد ما، هذه هي. المهم البنات وترافقيها مع كويس تاع اتاي ولا قهوة وحليب، واش عندك. هذه هي. شوفوا البنات انا هنا درت لها gaufrettes، كاين اللي حاب يدير لها البنان، les fraises، المكسرات. انا درت هنايا كانت عندي حبه باطا gaufrettes تاع ولادي، اي فتتها من الفوقه وشبحت. شوفوا البنات شحال جا شباب وشوفوا الكمية. نتمنى نتلاقاو في فرصة اخرى فيديو اخر. ايا سلام.